اجواء زيارة لبنان الحلو، الفورنو خلديا. احلى شيء بس يقولوا لك كيف لبنان عندك. شوفوا حبيبي يا ناس، شوفوا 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 قد ايه عجقة، شوفوا الطياب. يا سلام يا سلام، اوبا حلاوتك وانت معايا مع دريم. لك اه يا لبنان، لك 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 الناس. طب انه شوفي عادي فرنو تمام، thank you. شوفوا على الكاشير، شوفوا على الكاشير، شوفوا لي الطياب اللبناني. يا سلام، العافية شباب، يعطيك العافية شباب شباب. مع اللحمة والأناقة، عندهم اناك هون أناقة. يا سلام، ناس كمان كمشونة بلبنان. شو طمنونا كيف لبنان؟ حلو ايه؟ قصة كبيرة، قصة كبيرة. thank you thank you. عم اضحك اضحك، هذا لبنان الحلو والله والله. احلى من لبنان. انتوا الحلوين، انتوا الحلوين. اسمع سالي كوسة، يعطيك العافية صباح. ليكو ليكو الترتيب وهود الناس المرتب اللي ورا نورت لبنان يا حبيب القلب. هاي نزلتها هيدي او بدك تنزلها؟ لا بعد ما تنزل. يعطيك العافية. يا سلام، يعطيك العافية. نقز نقز. سلام على التشهاية، يا سلام. هذا ما تعشى يا شباب؟ مين ما تعشى مين؟ اوه، هذه الاجواء بلبنان والعانة بالفرن. ويلا بيرجع لبنان الحلو. bye bye، görüşürüz.